نشوفوا في هاد لابارتي هادي دو تيب ديال الفريزاج و لي مود ديال الفريزاج. دونك عندنا دو تيب ديال الفريزاج، عندنا فريزاج دو فاس ولا اونبو، كيتسمى يا اما فريزاج دو فاس كيتسمى يا فريزاج دو فاس يا اما فريزاج اونبو. شنو هو هاد الفريزاج دو فاس ولا اونبو؟ كيكون عندنا لاكس ديال لا بروش ولا ديال لا فريز. لاكس ديال لا فريز هي هادي كتكون بيربونديكولار تو سامبلومون بيربونديكولار على لا سيرفاس فريزي ولا لا سيرفاس اوزيني، تسمى اف ار بي. دونك هنا الا شفتوا هاد لا فريز هادي كتاكل بلا فاس ديالها، كتاكل من التحت، يعني لا فاس ديالها كيتسمى فريزاج دو فاس ولا فريزاج اونبو، يعني كتاكل من لا فاس، كتاكل من التحت ديالها، كتاكل لا ماتيير، يعني لا ماتيير لا بارتي اكتيف ديالها. دونك نشوفوا واحد لو فيديو ديالنا هنايا باش تفهموا مزيان. فوالا هذا هو سيرفاساج اونبو. الى شفتوا هنايا يعني لا فريز ديال الباكيت ديالي كتاكل من التحت ديالي وكترياليزي ليا لا سيرفاس ديالي. هذا هو لو سيرفاساج اونبو ولا فاس. شفتوها لا فريز دائما هاد اللاكس هذا راه بيربونديكولار، اللاكس ديالها راه بيربونديكولار مع لا بيس ديالي. دونك هو هذا لي بيس اللي هنا سيرفاس اونبو. دونك غنمشيو للسيرفاساج الاخر اللي هو سيرفاس اون غولون. نشوفو نرجعو لهنا نمشيو لهنا سيرفاساج اون غولون. تو سامبلومون سيرفاساج اون غولون كيتسمى يعني لا جينيراتريس ولا لاكس ديال لا فريز ديالنا، لاكس ديال لا فريز ديالنا اي باراليل هنا باراليل ا سيرفاس اوزيني. شفتوها بحال كتاكل بلا بارتي سيلندريك، كتاكل بلا بارتي سيلندريك تو سامبلومون. لو سيرفاساج اللي هو دو فاس كتاكل بلا بارتي بلان ديالها، لا بارتي بلان بهاد لا بارتي اللي شفتها هنا. الاخرى لو سيرفاساج اون غولو كيتاكل بلا بارتي سيلندريك ديالنا، يعني هاد اللاكس هذا الا شفتو هاد اللاكس من هنايا راه باغاليل الاكس ديال، يعني هذا راه باغاليل مع هاد اللاكس هذا. ها هي الا كتشوفوها هنايا ها هي شفتوها. دونك سيرفاساج اون غولون ديالنا هو هذا. يمكن لينا نخدمو سيرفاساج اون غولون اون بو او ميم طون. ملي كنديرو واحد لوبيراسيون ديال الى عقلتو عليها، ملي كنديرو واحد لوبيراسيون ديال دريساج اي سيرفاساج، الى عقلتو على واحد لا سيرفاس ها هي مزيان. الى شفتوها هادي هاد لا سيرفاس هادي ولا هادي راه كنديرو اون بو اون غولون او ميم طون. اون بو هو هذا كتاكل لا فاس من التحت يعني سيرفاس بلان، وكتاكل من لا فاس سيلندريك، يعني فريزاج لي فريز اللي عندنا اللي عندنا سميتو دو طاي كيديروا لنا اون غولون اون بو. هنايا فريزاج هذا اللي شفتو هنايا فريزاج دو فاس، هذا فريزاج دو فاس، وهذا فريزاج اللي كتشوفوا هنايا فريزاج دو اون غولون. فريزاج اون غولون. ها اللاكس شوفوا اللاكس هنا غيبان لكم اللاكس مزيان. ها اللاكس ديال لابروش مع من باغاليل، هذا لاكس ديال لابروش باغاليل مع اللاكس ديال لا فريز ديالي مع لاكس ديال لا بيس ديالي ولا مع لا بارتي سيرفاس فريزي ديال لا بيس ديالي. هذه هي لا بارتي فريزي ديال لا سيرفاس ديالي باغاليل، يعني فريزاج اون غولون. هنايا الا شفتوا اللاكس ديال لا فريز ديالي هو هذا بيربونديكولار على لا سيرفاس فريزي ديالي. دونك كنستعملوهم بزاف. فين كنستعملوهم هاد لا سيرفاساج؟ كنسيرفاسيو به ملي كندير واحد الكونطورناج كندورو بلا بيس. غنشوفوا هذا ديال اون غولون فين كنستعملوه هو هذا. نشوفوا واحد الفيديو ديالو. دونك اون غولون هو هذا. شوفوا ها هي الا بغينا نقصو من لا لونغور يا ولا بغينا نديرو واحد الرينير هنايا ولا بغينا نقصو من لي ديمونسيون ديالنا كنديرو هذا صافي. كتشوفوا لا فريز هنا راه كتدور كتاكل بلا بارتي سيلندريك ديالنا، كتاكل بلا بارتي سيلندريك ديالنا. هذا هو لو فريزاج ديالنا. دونك غنمشيو دابا لي مود ديال لو فريزاج ديالنا. شفنا لي تيب ديال الفريزاج وغنشوفو دابا المود ديال الفريزاج. شفنا لي تيب ديالنا قلنا دو تيب فريزاج دو فاس وفريزاج اون غولون. دابا لي مود عندنا دو مود ديال الفريزاج. عندنا الفريزاج اون اوبوزيسيون وهنا لو فريزاج اون افالون. هنا اون اوبوزيسيون كاينه شي حاجه كونترير، يعني كاينه شي حاجه غير من السميه كتبان بان. دونك هنا عندنا الاوطاسيون موفمون دو كوب ديالنا، موفمون دو كوب ديال لا فريز ديال لوتي ديالنا كيدور في هاد